أشهد أن لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله متابعينا الكرام أينما وحيثما كنتم. من هنا من مكة المكرمة نحييكم وإلى صلاة العصر في الحرم بإذن الله، فخلوكم معنا في هذه التغطية. من المسفلة ننزل مع المخرج هذا إلى حي المسفلة إبراهيم الخليل. ناخذ يمين إلى شارع جياد أو نفق ريع بخش. شارع جياد وفي فنادق جديدة على اليسار هنا، بعضها لا زالوا شغالين فيها زي اللي على اليسار الحين. وهذه أحد الشوارع الحيوية في المواسم. نرجع ندور من هنا. طبعا إذا في صوت إزعاج ولا شيء ما في مكيف ولا شيء والطوايف فاتحة، اصبروا وتحملونا.
الآن حنا عند مسجد النافع، شارع جياد. على اليسار فندق الراية، فندق الراية جراند. على اليمين فندق الشهداء. طبعا أمامنا فندق أجياد مكة، وآخر نقطة لوصول سيارات الأجرة في هذه النقطة. يظهر أمامنا الآن باب الملك عبد العزيز، وعلى يسارنا الآن برج الصفوة.
الآن طالعين على الدور الثاني. المعتمرين بوابتهم من تحت، المصلين بوابتهم هنا، لازم تقدم التصريح هنا. شكرا لك. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة.
الله أكبر الله الله أكبر. السلام عليكم